بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بكم طلبة تانية إعدادي وفي مراجعة جديدة لدروس منهجنا. بعد ما خدنا درس الحضارة الإسلامية بناخد الفيديو التاني مراجعة على الدرس، بناخد أسئلة مهمة ونحلها مع بعض. وإحنا بنحلها هنعيد شرح الدرس تاني أو شرح النقاط المهمة فيه تاني. السؤال الأول: أكمل العبارات الآتية بما يناسبها من كلمات. كانت بداية ظهور الإسلام في كانت بداية ظهور الإسلام فين؟ طبعا في شبه الجزيرة العربية. في قارة إيه؟ في قارة آسيا. يبقى شبه الجزيرة العربية في قارة آسيا. بعد كده راح شمال أفريقيا، بعد كده الأندلس. السؤال الثاني: ارتكز الدين الإسلامي في الحضارة الإسلامية على طبعا الدين الإسلامي ارتكز أو اعتمد على القرآن وسنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. جاء الإسلام بقيم عظيمة في شبه الجزيرة العربية، مثل طبعا قيم العدل، قيم المساواة، قيم التسامح. يبقى العدل والمساواة. 4. أصبحت اللغة العربية اللغة الرسمية للإدارة في عهد في عهد الدولة الأموية. أما عملوا تعريب الدواوين جعلوها باللغة العربية في عهد عبد الملك ابن مروان. اهتم المسلمون ببناء الجسور والسدود مثل سد نقط بالمدينة. هيبقى سد مين؟ سد معاوية. يبقى هنكتب معاوية. 6. أنشأ العباسيون قنوات للري أو قنوات الري بين نهري بين نهري دجلة والفرات، لأن مركز خلافة العباسيين كانت في بغداد. 7. اشتهر التجار المسلمون بنقط ونقط. طبعا التجار المسلمين كان سبب من انتشار الإسلام في البلاد المفتوحة بسبب صدقهم وأمانتهم، يبقى بالصدق والأمانة. 8. أنشئت المدارس والمكتبات ومراكز العلم مثل بيت نقط في بغداد. طبعا بيت الحكمة في بغداد اللي عملها هارون الرشيد. 9. اهتم المسلمون خلال عصور الحضارة الإسلامية بترجمة كتب نقط ونقط. كانوا بيترجموا كتب مين؟ طبعا الكتب اليونانية وكتب الفرس. 10. تميزت العمارة الإسلامية باستخدام طبعا كذا حاجة بتستخدمها العمارة زي القباب وزي المآذن. يبقى القباب والمآذن. السؤال اللي بعده: ترك المسلمون بصمتهم الفنية في بلاد كثيرة مثل بلاد الهند وبلاد الأندلس وبلاد تركيا. السؤال الثاني: ما المقصود بكل من صحيفة المدينة؟ ده أول دستور مكتوب لتنظيم العلاقة بين المسلمين وغير المسلمين. يبقى أول دستور إسلامي وضعه الرسول لينظم العلاقة بين المسلمين وغيرهم. تاني تعريف الخلافة الإسلامية: نظام حكم ظهر بعد وفاة الرسول حيث يتولى الخليفة إدارة الدولة وقيادتها. السؤال الثاني: اكتب كلمة صواب أمام العبارة الصحيحة وكلمة خطأ أمام العبارة غير الصحيحة مع تصويب الخطأ. السؤال الأول: كان المجتمع الذي أسس في مكة نواة الحضارة العظيمة. طبعا العبارة غلط. المجتمع الإسلامي أسس في المدينة. ركز الدين في الحضارة الإسلامية على ترسيخ عقيدة التوحيد. طبعا العبارة صحيحة. السؤال الثالث: تولى أبو بكر الصديق رضي الله عنه الخلافة بعد وفاة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. طبعا العبارة عبارة صحيحة.
يبقى هنعمل صح. تولى الحكم معاوية ابن أبي سفيان قبل انتهاء فترة الخلفاء الراشدين. طبعا العبارة غلط، بعد انتهاء الخلفاء الراشدين، يبقى هنعمل غلط. 5. نقل العباسيون عاصمة الخلافة إلى بغداد. طبعا العبارة عبارة صحيحة، كانت عاصمتهم بغداد، كانت مركز للعلم والثقافة. السؤال اللي بعده تم سك العملة الإسلامية في عهد الخلافة العباسية. طبعا العبارة غلط، في عهد الخلافة الأموية عبد الملك ابن مروان. 7. ظهر نظام الوراثة في عهد العصر الأموي واستمر في العصر العباسي. طبعا العبارة صحيحة، أول من عمل نظام الوراثة في الحكم معاوية ابن أبي سفيان. عمل الإسلام على تنظيم شؤون الأسرة والمجتمع. طبعا العبارة عبارة صحيحة. نشوف السؤال اللي بعده. عرف المسلمون صناعات متعددة وتميزت بزخارف إسلامية جميلة. طبعا العبارة عبارة صحيحة، يبقى هنعمل صح. 10. انتشرت الحضارة الإسلامية في آسيا وأوروبا عن طريق المزارعين المسلمين. طبعا العبارة عبارة خاطئة، عن طريق التجار المسلمين. نشوف الورقة الثانية. اختر الإجابة الصحيحة مما بين القوسين. ساعدت على توحيد الشعوب التي دخلت في الإسلام، خلتهم وحدة واحدة. طبعا هتبقى مين؟ اللغة العربية. أول الخلفاء الراشدين هو طبعا أول الخلفاء الراشدين الخليفة أبو بكر الصديق. 3. مدينة كانت عاصمة الخلافة الأموية. مدينة كانت عاصمة الخلافة الأموية. طبعا هتبقى مدينة إيه؟ مدينة دمشق، اللي أنهى لها معاوية ابن أبي سفيان. يبقى هنعلم على دمشق. السؤال الرابع. نشأ أول مجتمع سياسي منظم قائم على مبادئ الإسلام طبعا في المدينة على يد الرسول. يبقى هنعلم على المدينة. برزت العلوم كالفقه والتفسير خلال عصور الحضارة الإسلامية. طبعا العلوم الدينية، الفقه والتفسير والحديث، يبقى العلوم الدينية. انشأت المدارس والمكتبات ومراكز العلم مثل بيت الحكمة طبعا بيت الحكمة كان في بغداد، يبقى هنعلم على بغداد. نشوف السؤال اللي بعده. ترك المسلمون بصمتهم الفنية في بلاد كثيرة مثل أسبانيا والبرتغال. دي كانت بتسمى بمدينة إيه؟ الأندلس أو بلاد الأندلس. السؤال الخامس. اكتب ما تشير إليه العبارات الآتية. نظام الحكم الذي ظهر بعد وفاة الرسول. طبعا اللي ظهر بعد وفاة الرسول نظام الخلافة. السؤال الثاني. عاصمة الخلافة الأموية. طبعا عاصمة الخلافة الأموية دمشق، يبقى دمشق. أصبحت مركزا عالميا للعلم والثقافة في عهد الخلافة العباسية. مركز عالمي للعلم والثقافة هتبقى مين؟ هتبقى بغداد. أول دستور مكتوب في المدينة وضعه الرسول. أول دستور في المدينة كان إيه؟ طبعا صحيفة المدينة، يبقى صحيفة المدينة.
اشتهروا بالصدق والأمانة وتمسكوا بمبادئ الإسلام السامحة في البيع والشراء. طبعا دول مين؟ التجار المسلمون. يعد جوهرة العمارة الإسلامية في الهند. جوهرة الثقافة الإسلامية أو العمارة الإسلامية في الهند مدينة تاج محل. يبقى تاج محل. السؤال اللي بعده السؤال السادس. صوب ما تحته خط. تولى العباسيون الحكم بعد عصر الخلفاء الراشدين. طبعا الأمويين هم اللي تولوا الحكم بعد الخلفاء الراشدين. تم جمع القرآن في مصحف واحد في عهد الخلافة. طبعا في عهد الخلافة الراشدة. يبقى الخلافة الراشدة. نشطت حركة الترجمة التي أثرت في الفكر الإسلامي في عهد الخلافة الراشدة. طبعا في عهد الخلافة العباسية. يبقى الخلافة العباسية. سقطت الخلافة العباسية على يد. طبعا الخلافة العباسية سقطت على يد المغول لما احتلوا بغداد. 5. ظهر نظام الوراثة وولاية العهد في الحضارة الإسلامية على يد. طبعا على يد معاوية ابن أبي سفيان. 6. استخدم المسلمون الخط الفارسي في الزخرفة. طبعا لا، استخدموا الخط الايه؟ الخط العربي في الزخرفة. 7. ازدهرت فنون النسيج والنقش في الحضارة الإسلامية على الطين والحجر. طبعا على المعدن والخشب. آخر سؤال معنا النهاردة. ترجمت الكثير من كتب العلماء المسلمين إلى اللغة الصينية، هتبقى إلى اللغة اللاتينية. وبكده نبقى راجعت معاكم درس الحضارة الإسلامية. تابعوني في بقية شرح المنهج. مع تحياتي مستر جبر.